ابص الاقي لك اعلان، وفي الاعلان مكتوب شارع جنبي، بعدي الناحيه التانيه، انا مش هروح. قمت مش قادره يعني، وانا بلبس عايزه اروح اشوف الانترفيو، بلبس مش قادره مش قادره، لدرجه ان انا قلعت وكملت نوم مش قادره. وانا يعني بدعي وبعيط على المخده، يا رب انا بحاول اخد بالاسباب يكشي يعني دي الخطوه اللي في ايدي عشان تكرمني وترزقني. باخد بالاسباب يا رب، بعمل اللي عليا، بس مش قادره يا رب والله اعمل ايه. قلت تاني يوم يلا شدي حيلك، لبست ونزلت. وانا والله العظيم في الانترفيو انا خايفه اقع من طولي ولا حاجه واتفضح، يعني انا مش عايزه، ماليش في قله القيمه يعني. يا روح بقى وانا صلبه طولي كده، ومعلش يعني الانترفيو انا داخل هشرح درس، فيا اما واقفه على حيلي كده وبشرح، انا ببقى الحمد لله بفضل الله بكرم الله بعلم الله ملكه واقفه، عايزه اقف كده يعني زي ما انا متعوده. مش هدخل بقى، مش هيفهموا ان انا هيفهموا ان انا خايفه، مش هيفهموا ان انا بقع من طولي او كده، لا احب اقف كده ثابته الحمد لله. ولا رايحه محضره ولا لاحقه احضر اصلا، الكلام ربنا اجراه على لساني. وكل المدرسين شهدوا لي ساعتها، المدرسين كلهم حضروا الانترفيو ده. ما شاء الله دي اجمل انترفيو، ده احلى درس شفناه، ما شاء الله انت معانا يلا. في ساعتها انا كنت بيقولوا لي يلا انت معانا، واقول يا رب المرتب قليل قوي يعني، يعني يلا الحمد لله.